القريعه وما هذا. بالطين كيجي. واخا بلا لحم بنين. قال لك شكون تيشكر العروسة؟ غير ما اختها ولا قالت جارتهم هي اللي انا تنشكر طاجيني بوحدي. انت راه عجبني انا. هذا ما تكذبش، انا تضرب في الوجه. دابا انا نسيتوني. بنين واعر. سميتي بغات تعطيكم التحية. السلام خوت الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دابا صحيحه؟ لاباس عليكم؟ اليوم ها هو الطاجين ديالنا، عرفتوا الخوت راه كيعجبني صايبات ماما ديك. خوت الخواتات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ تنتمناو تكونوا على خير وبخير بالاحسن الاحوال. تحياتي خوتي المغاربة كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. المهم نشارك معكم واحد الطاجين اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف، تنتمنى ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وبال partage مع القنوات الاخرى. شكرا لكم. بارطاجيونا في الفيسبوك، في الواتساب، علاش لا. وما تنساوش هذاك ال like، هذاك ال like عاد تيحفزنا وتيقترح الفيديو على وحدين اخرين. يلا خوتي اليوم نشاركوا معكم هاد الطاجين البسيط بثلاثة ديال المكونات، سهل ماهل. يلا بقاو معنا حتى اخر الفيديو. عندي حبه ديال البصله، حبه ديال البصله، جوج حبات ديال البطاطا، قرعه وحده، courgette، فلفله كبيرة وحده، حبه وحده، كل حاجة منها حبه، غير البطاطا اللي فيها جوج. هنا هاد القريعه هادي قطعتها على هاد المورصويات هادو، والبطاطا من طبيعة الحال دوائر رقاق. ها نتوما السمك ديالهم ها هو. شوفوا البنات، عرفتوا شنو هاد الطاجين هذا راه اقتصادي، يعني في متناول الجميع. وسمحوا لي على الصداع اللي على برا، ما ديروش على الصداع. حبه ديال البصله كيما كانت، بصله حمراء ولا بصله بيضاء ماشي مشكل، وحبه ديال القريعه. هاد القريعه هادي راه تتجي واعرة. ودابا راه الموسم ديال هاد القرعة، الفلفله راه موجودة الحمد لله، راه نقصات شوية في الثمن. الفلفله ديروها هكا دوائر شوية يكونوا غلاط. صافي طاجين بسيط والعطريه، توابل على حسب كل واحد وشنو تيعجبو. انا نبدا نخدم ونصاوب معكم وانتم تشوفوا. طبيعة الحال عندنا طويجين، ها هو الطاجين اللي عجبكم ديروا فيه. انا الطاجين هذا راه طيبت فيه شي 4 المرات وباقي زويون. عندي طاجين اخر من هذوك اللي ما مجلجينش، هذا بصراحة زوين حتى هذا، واخا مجلج زويون. هو تيقول لك اللي مجلج ما صحيش، ولكن حنا الله غالب نديرو في هذا. عندي واحد ما مجلجش ولكن بحال تحرق شوية ولا بنينه في الماكلة، عيت هرست لي تشقات لي الغطايه، ولكن ما يمكنش نصور معكم بشي حاجة اللي غطيتها مهرسه ولا هذه. من الاحسن ندير معكم هذا شوية باقي نقي، يعني من نبين لحبيباتي شي حاجة اللي زوينة. يلا اخوتي دابا ندوزو نبداو كيفاش نديرو التوابل وهذه. بقاو معنا حتى اخر الفيديو، ما تنساوناش من التعليقات واللايكات ديالكم، وشكرا على التعليقات ديالكم زوينة، تنشكركم بزاف بزاف. يلا اخوتي باش ما نطولوش عليكم نبداو على بركة الله. ضروري الطاجين ديروا تحت منه شي حاجة على حسب ما يطبقش ليكم. هنا ها هو الطويجين ديالنا. شنو غنديروا دابا؟ نديروا الزيت هنا، نديروا الزيت. ها هو الزيت على قياس واحد شوية على حسب الطاجين ديالنا باش ما تكثروش له الزيت. ها هو الزيت. هنايا غنبداو بالبصيله، ها البصيله ديالنا نديرو دوائر. عرفتوا البنات راه واحد الطاجين تيجي زوين وبسيط، يعني شي حاجة واخا حتى الاخر الشهر ما يكون عندك والو في الدار وديريه. يعني بالنسبة للناس مساكن هكا اللي تتجي من الخدمة وعندها الخضرة، غير الخضرة ما كاين لا دجاج لا لحم، هاد الطاجين راه بسيط وزوين. هنا شنو غنديرو؟ ندير واحد شوية الملح. تلحسي عليه صباع يديك. ها سميه قالت لك تلحسي عليه صباع يديك. هنا مليحة، الملح على حسب الذوق، ما تكثروش الملح حيت كضر. صافي هادشي هذا ديالنا هكا. وندوزو دابا للمرحلة الثانية. بالنسبة للخضره غنديروها كاملة في هذا البول هذا هكا، الخضيره ديالنا كاملة، يعني باش ما نبقاوش مع سميتو العطريه. عندنا هنا عندنا خرقوم عرق شوية، الطاجينه ما تيبغيش العطريه بزاف باش ما يجيش مر، ضروري ما تكثروش اخوتي العطريه. شوية ديال الابزار، راس معلقه صغيرة. عندنا شوية سكينجبير، ها هو سكينجبير، ها هو شي شوية شوية، فهمتوا؟ قلت لكم راه اقتصادي الطاجين، طاجين تنعتذر. هنا عندي شوية ديال هذا قزبر مطحون، هذا المعدنوس مطحون، ما عاد قزبر واقيلا تيقولوا المعدنوس، شي تيقولوا قزبر. المهم حيت ما نديروش هذاك المقطع. هنا عندي شي شوية ديال التحميره، ها هي. بابريكا. المهم راه نتوما تتشوفوا في الفيديو شارح نفسه. وهنا مليحة، واخا درت على البصيله مليحة في الطاجين غنزيد شوية الملح حيت كاينه بطاطا تتبغي شوية الملوحيه باش تجي بنينه. المهم هادشي هذا غنخلطوه مزيان هكا العطريه ديالنا باش يجي زوين هكا، نخلطوه مزيان. شفتوا كي تيجي صافي، ما نخسروا على والو حيت حنا اصلا الطاجين دايرين فيه الزيت، كاع ما نكثروا فيه الزيت. صافي غندوزو نديرو في الطاجين ديالنا. بدات تتقلى لينا البصيله ديالنا، غنشدو هكا، غنبداو في هاد الخضر ديالنا. ها هي، زيد فوق شوية، زيد سميه فوق. بالنسبة لهاد الطاجين غنديرو بحال هكا الخضيره، نديرو كل حاجة مع دائرة الفلفله هكا، بطاطا مع فلفله، بطاطا مع فلفله، حتى نكملو كلشي باش يجي الطاجين ديالنا الديكور. قال لك العين تتاكل قبل الكرش، قبل المعدة، ضروري ديكوريوه ضروري البنات. وصافي غنستمروا بحال هكا، فليفله بطيطه فليفله بطيطه، وها حنا غاديين تنكملوا الطاجين ديالنا. هنا عندنا واحد الحبة مطيشه، ها هي نديرو عليه دابا شي شوية الربيع. انا ديبانيت شوية الربيع. هنا عندنا هاد حبات الفلفله، ها هي طويجين، واش من طويجين هانتوما اختي. هنا الربيع، عجبكم الربيع ديرو، ما عجبكمش بلا ما ديرو هكا اضافه وصافي. انا راه كاع ما كنت غنديرو حيت درت هذاك المطحون شوية ويبان ليا، بانت ليا فيه، قلت ندير شوية. المهم هذا هو الطويجين ديالنا، غادي نغطيوه دابا يطيب بلا ما تمرقوا ما والو، حيت الطاجين ما تيبغيش الروا. هذيك البصله وهاد المطيشه اللي درنا غيطلقوا الربيع، وها نتوما معنا تيطيب ونوريكم الشكل النهائي اخواتاتي. البنات هذا اللي بان لكم بيض، رانا نسيت قبيلة الثومه ودابا تنزيدها. هادشي اللي كاين هو قريب على يطيب. شوفوا كيطلق الماء، راه قلت لكم ما قلت لكم انا قلت لكم وليت نهضر بالقاختي وليت فاسيه. ها انتم شتي قلت لكم راه تيطلق الماء، واخا ما ديروش الماء تغطيوه بلا ما الطاجين تيطلق الماء، داكشي اللي فيه تيطلق الماء. صراحة تيجي الطاجين خطير وبنين بنين بنين ما نقولش لكم عليه. المهم البنات ها هو قريب يوجد، ونوريكم الشكل النهائي مع الشليضه اللي درت دابا. شلاضه اي واحد تعرف لا بلا ما نشاركها. المهم الا عجبتكم نشاركها معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. يلا خواتاتي هانتوما معنا حتى الاخر. هنا البنات هاد الشلاضه درت فيها واحد شوية الابزار، شوية الملح وشوية ديال الخل، ديروا خل ولا حامض اللي عجبكم. انا درت فيها شوية الخل وغادي ندير فيها شوية الزيت، درت فيها شوية الزيت. هاد الشلاضه راه اي واحد تيعرف لها، قطعتها رقيقه، غير الخيار والمطيشه، البصله ما تتبغيش ليا سميه. المهم انا تنبغيها بالبصله وسميه ما تتبغيش ليا بالبصله. المهم بغيت نشاركها معكم حتى هي حيت تتواتى مع هاد الطاجين هذا ديالنا اللي درنا، تتواتى مع هاد الشلاضه. المهم ضروري من شليضه في هاد الصيف هذا، ضروري البنات من شلاضه تتجي مواتيه مع الطواجن شلاضه. دابا لاحظتي الا مشيتي عند شي قهيوه راه تيديروا لك شليضه، تيديروا لك معاها، مشيتي تغطي في شي بليصه تيديروا لك ضروري شلاضه مع الطاجين، ضروري ضروري ومؤكد. هادشي اللي كاين. دابا ندوزو للطاجين ديالنا هو طاب، غنحطوه وغنوريكم الشكل النهائي ديالو. الطاجين ديالنا الشوكيجه جا معسل معلك، داكشي ما نقولش لكم عليه. الدخان عرفتوا البنات راه جا معلك، باقي سخون، جا غزال ما نقولش لكم عليه، تيشهي تيشهي. كلشي طايب صراحة. غزال غزال، نتمنى تقبلوا عليه ديال الشلاضه. المهم واحد البنت قالت لي بقاي تشاركي معنا الغدا ديالك، يعني اي حاجة ديالك شاركها معنا. قلت علاش لا، نبقى نشارك معكم هاد المرة شوية الروتين ديالنا، يعني في النهار ديالنا نشاركو معكم غدانا، كاسكروت ديالنا، يعني كلشي غنبقاو نشاركو معكم. تنتمنى تقبلوا على الفيديو داكشي البسيط ديالنا، يعني ما كنشاركوش معكم شي حاجة اللي كثيرة، حاجة اللي بسيطة وغتعجبكم وتعجب الجميع. المهم هي البساطة. هذا هو طاجيننا بسيط، هذا هو غدايا انا وسميه بنتي، ومعانا هناء بنت اختي. المهم تنتمنى تقبلوا علينا. يلا خوتي. بقى مدقتوش. يلا دوقي. كتاكلوا بلا بيا. ولا اختي تجلسي دوقي. الله وحق الله يتبني. واعر اختي واعر. منين طاب غزال مع القريعه ومع هذا. بالطين كيجي واخا بلا زوين. لحم بنين. قال لك شكون تيشكر العروسة؟ غير ما اختها ولا قالت جارتهم هي اللي انا تنشكر طاجيني بوحدي. خوتي راه عجبني امين. هذا ما تكذبش. انا تضرب في الوجه. دابا انا نسيتوني. بنين واعر. سيرا حاجة وحده. سمحوا لينا اللي شهيناها، سمحوا لينا شنو هي؟ شلاضه ما تقدرهاش. وذوق اختي شلاضه ذوق. عندنا الشاف موحى اختي في الدار. ها انت اختي انا نهزو ندوقك. ها شلاضه، ها عرفتي شلاضه حتى هي ما يكون خاطرك. فيها جوج المكونات. حتى هي زوينة ولكن ما مالحة وين. انا ما تتعجبنيش الملوخية، الملح على حسب الذوق. ايوا يا اختي. شوفوا الطواجين اختي. يلا اختي، يلا اختي، يلا. اللي شهيناها تسمح لينا. تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وبال partage مع القنوات الاخرى. شكرا لكم. بارطاجيونا في الفيسبوك، في الواتساب، علاش لا. وما تنساوش هذاك ال like، هذاك ال like عاد تيحفزنا وتيقترح الفيديو على وحدين اخرين.